ايه الطعابه والحلاوه دي؟ اقسم بالله ايه الاكل ده يا كباب؟ ايه القرف ده يا جدعان؟ في ايه؟ انتوا بتشربونا ايه؟ يو رزوقة، معاكم حلقة جديدة من حسابات وعقبات. الجولة الفايتة triple captain جبنا 89 نقطة من average 56. théoriquement جولة ناجحة من غير حتى نقاش. théoriquement مؤخرا جولتنا كنا ناجحين، اما pratiquement متغشش على حاجتين. ايزاك ايزاك ايزاك، تسعة بونتو، نيوكاسل تماركي منهم بونتو assist، تسعة بونتو تجيب منهم بونتو، شوية على الاخر، برسمي شوية على الاخر. استنيت منك حاجة قوية على الاخر. بارنس وميرفي، شوف ميرفي يا معلم، شوف ميرفي، شوف سيدك، شوف سيدك ميرفي ايش عامل. vraiment حق bon جاب 11 ب triple captain 33، شوية والله شوية، والله العظيم ماهيش راضي على triple captain ايزاك، رغم اني جاب بوانات اما ماهيش راضي. جبنا من 9 بونت تماركي بونت، راهو ما قالش به ربي. وحاجه ثانية، كريستال بالاس، كريستال بالاس، شنو هذا القرف اللي صار؟ شنو هذا الغداد اللي صار؟ كريستال بالاس حياتي عمري كامل نتفرج فيها saison ذيا، بينالتي يشوتها ماتيتا، بينالتي يشوتها ماتيتا. ال penalty contre نيوكاسل هكا ركبت لهم، ايزي يشوت، هاو ضيع، هاو ضيع. ولا وزيد عاد كان ماتيتا، ما تحكيليش كان ماتيتا ذاك. كان جيت نحب نقول السفاهه راني نحيت له اللوم نتاعهم بالسبير. زوز طراح تاخذ نقطة في كل طرح، تلعب 57 دقيقة في كل طرح، عليه مونوز موانزا هذاك ما نحكيش عليه اصلا، نسي الكوره. وبصفه عامة به جويرة نيوكاسل الحق جابوا مليح، بيرن 7، ميرفي 19، ايزاك 11 ب triple captain 33، اللي مشى معانا صلاح 6، تسمى ايزي quand même فض امور جاب 6، مرموش 7، donc الكل في الكل كانت جولة باهيه برشا. البنك نتاعنا هو اللي غيرنا، اللي عندنا ايت نوري جاب 14 نقطة وعندنا كيبا جاب 11 نقطة، وخلينا كركازي عنده ست نقاط يلعب في الجولة بتاعنا. اما تغيب انه عندك 11 و14 نقطة في البنك، كان عمل bench boost خير من triple captain الجيفه نتاع ايزاك. donc كانت هذه الجولة 32، اجا نحسبوها c'est bon فات بنجاح quand même. جبنا 89 من average 56، نقزنا تنقيزه باهيه برشا في الترتيب العالمي. donc باش نواصلوا بنفس l'envie، باش نواصلوا بنفس القوه، ماناش طايحين ال rythme تاع النقاط العالية الى ان يوفى saison. خلينا اول حاجة نبداو بزوج معلومات. المعلومة الاولى ان عملنا deux changements، والمعلومه الثانية ان باش نعملوا bench boost. الجولة هذه هي جولة ال bench boost اللي هي الحق ما فيهاش نقاش، كان بس ما عملتهاش يا الجولة هذه السلام عليكم. اكبر جولة double مازالت. اوف، جابرييل حط منا programme نا بصراحه. جابرييل ممكن الجولة الجاية خلينا نلعبوا ناقص joueur، ما مش مشكل، كان لازم نتصرفوا. بالحق جابرييل حطمنا الجولة هذه، نعاودها، جابرييل حطمنا وحطمنا ال programme. كان تفكروا ال programme اللي عملناه في ال wild card في الجولة 30 وحسبناها بالورقة وستيلو، كيفاش تجينا wild card محترمه، كيفاش تجينا triple captain، كيفاش تجينا bench boost، هذاك كل جابرييل لوحة في الماء وحطم هنا. جابرييل باش يغادرنا الجولة هذيا باش يجي في بلاصتو ساليبا. ما خرجناش من جو ارسنال وكل شيء. ارسنال ساعة تحية كبيرة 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 على برشا اداء حلو، الحق سكتت الناس الكل، لا ريمونتادا لا وذني. الجمعية الاقوى ترشحت اليو اس الريال ما كانش حاضر، ارسنال كانت حاضره. وفي الموضوع بالنسبة للجمعية الثانية هي استون فيلا. استون فيلا اللي انا قلت عليها في الانستغرام وفي التيك توك اللي هي باش تخرج البي اس جي، كانت هكا وتخرجها، لعبت ماتش كبير على الاخر. وبالحق انا خاطيني اكيد ما نحبش استون فيلا، اما proud بها على الاخر. جمعية يسر وريت وجه قوي برشا برشا. نقفلوا دوري الابطال، نرجعوا ال changement الثاني نتاعنا باش يكون هو روجرز. هو الحديث نتاعنا على استون فيلا، روجرز يكون عنده جولة double، باش يكون هو موجود بلاصة بيلغارد. بيلغارد alors لا ما نفعناش الحق، ضرنا الحق، ما نكذبش عليك. بيلغارد تماركي أربعة بونت وولفز كالعادة ديما عندنا نفس المشكلة، وولفز تماركي أربعة بونت وبيلغارد ما يمسش فيهم كورة. سيلز بيك تفكرت سيلز قابل بونت دقيقة 94. ساعات زاد كي تعكس، كي لعبنا سيلز كيبا تألق، كي لعبنا كيبا سيلز تألق. يا خويا شو نقول لك، رغم هذا جولتنا نجحت. donc اجا directement نحكيو على ال bench boost. كيف باش نحكيو على ال bench boost؟ ماشي باش نحكيو على 11، باش نحكيو على 15 joueur كامل. نبداو بحراسه المرمى اللي عندنا زوز حراسة المرمى اللي هما سيلز وكيبا. سيلز يكون contre توتنهام، كيبا contre كريستال بالاس. توتنهام OK تماركي، اما نوتنغهام لازمها تفيق، surtout ان الجولة ال saison بدات توفى، الجولات بدات تنقص وبدات تتهدد مراكز دوري الابطال بعد saison قوية على الاخر. بصراحة كان تخرج من الاربعة الاولى الخمسة الاولى vraiment فشل. رغم اني هو ما حد ما كان يتوقع منها من الاول، اما c'est bon، عطيت saison قوية على الاخر. donc نتوقع نوتنغهام يلزمها تكبش، يلزمها توحل، surtout انه توتنهام على الحيط. بالنسبة لكيبا مع contre كريستال بالاس، alors là ما نعرفش كريستال بالاس كان ناوي تعمل réaction ولا، اما راهو اللي ريناه منها شيء يضحك على الاخر. نكونوا واضحين، نمشي لخط دفاع الخمسة نتاعنا باش يكون هما صليبه، كيركيز، نونوز، بيرن وايت نوري. نبداو بصليبه. صليبه شكون ماتش نتاعو؟ contre ايبسويتش و contre كريستال بالاس. donc نتوقع على الاقل ثم clean sheet contre ايبسويتش على الاقل، ما غير براس صمك، ما غير ما تعمل هكا جو المداوره ارتيتا. براس صمك صليبه لعبوا زوج راح على روحه، براس صمك خليه ياخذ clean sheet ونروح على رواحنا. ساكا ما عندناش، هاك ساكا ترتح فيه، ها ما جبتوش ساكا، ماك ترتح فيه، انا ما جبتوش. خلينا براس صمك صليبه رايض. الثاني يكون كيركيز contre كريستال بالاس. بورنموث ماهيش خايبة جبنا، ديما تنجم تعمل عليها. كيركيز عملنا عليه جولة فاتت، جاب لنا 6 points تاعو، هجوميا نجم يعطيك، دفاعيا نجم يعطيك، donc كيركيز باش يكون موجود معنا. الثالث هو مونوز، وكريستال بالاس ومونوز لازمهم يفيقوا معنا contre ارسنال و contre بورنموث، لازمهم يفيقوا معنا. مونوز ما طالب منك clean sheet، الجمعية قابله 9 في زوج ماتشات، مانيش طالب منك clean sheet يا اخي، طالب منك assist ات، طالب منك محاولات هجوميه، طالب منك كذا. رغم انه عمل assist contre سيتي وتنحى من l'hors-jeu، الله غالب، طالب منك الجو هذا. الرابع شكون هو؟ بيرن contre استون فيلا. بيرن بصفة عامة الماتش هذا ماتش كبير برشا بين نيوكاسل واستون فيلا، باش يكون صراع مباشر على المركز الخامس ولا المركز الرابع، المهم على المراكز الشامبيونز ليج، اللي هم عركة كبيرة بين تشيلسي، استون فيلا، نيوكاسل، السيتي، نوتنغهام، ونجم حتى نطيح اكثر برايتون وكذا. donc ماتش باش يكون من اكبر واشب ماتشات الجوله. والاخير هو ايت نوري contre مانشستر يونايتد، بعد ريمونتادا خيالية لمانشستر يونايتد، خيالية الريمونتادا بحق، من اجمل ماتشات ال saison، اليونايتد contre ليون. vraiment ماغواير، ماينو، كازيميرو hat-trick assist، اداء ممتاز جدا، برونو، ثم برشا جوارات. اما هذا شنو؟ هذا اللي حاب نقوله لك، انه اليونايتد c'est bon، مونجاجيا مانفستيا كلها في الاوروبا ليج، donc ديما في البريمير ليج فيها ما يتمشمش. ايت نوري براس امك مشمش، الجولة اللي فاتت 14 في البنك، فيدني هاني كي لعبك فيدني. توا bench boost، ما فيكم حتى كلب باش يتألق ومش في نلقاه إيه، اما تألقوا كاو. بالنسبة خط الوسط يكون عندنا روجرز اللي مازلنا كي جبناه، ايزي، صلاح، ميرفي وبوين. نبداو بجوات اللي عندهم جولة واحده. بوين contre ساوثهامبتون يلعب tout simplement. ميرفي contre استون فيلا، ميرفي قدم مستواه surtout في جولتين زوز ثلاثة الاخرين، لوز اللوز، حاجة de qualité، عندك النبيذ العتيق اللي ديما تمشي في الافلام الامريكيه، زجاجة من النبيذ العتيق المخمره من 1917. اداء ميرفي بصراحة بحق اداء ممتاز جدا جدا جدا، واصل tout simplement واصل. والاخير في اللي عنده جولة واحدة هو صلاح contre ليستر. صلاح نرجعوا ماركيو، ما عندنا برشا وما ماركيناش. ماتش contre ليستر سهل، حد ماهوش كابتنك logiquement، حد ماهوش كابتنك. الجولتين هذوما واضحين، الناس الكل فاهمين مقتنعين، اي صلاح ماهوش كابتن، حد ما عليكش حتى pression. يتألق عاد يا عاد ميسير، حضر روحك، انت عندك رقم اجويرو يستنى فيك، عندك كذا عندك كذا، في قلنا شوية حركنا سبابها. ايزي contre بورنموث و contre ارسنال، الحق ايزي okay سبيتو، mais هو النقطة المضيئه الوحيدة في كريستال بالاس، الكل مع الحيط جولة 30. مو ايزي ممكن الماتش الاول ماركا ولعب، الماتش الثاني ضيع بينالتي، okay تصير، رغم اني normalement باتيتا يشوتها برا مش مشكل. والاخير باش يكون هو روجرز contre نيوكاسل و contre مانشستر سيتي. donc نحكيو في استون فيلا، ماتش contre نيوكاسل، ماتش contre السيتي. من الاخر الشامبيونز ليج في الماتشات هذوما يا ترشح يا ليه. donc بكلها توا استون فيلا بتلعب الكل في الكل، مش بترتح حتى joueur، بتلعب الكل في الكل من اجل الترشح لدوري ابطال. donc وروجيرز من اهم جواراتها، donc كان باش تعمل حاجة روجيرز عنده دور كبير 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 فيها. وخط الهجوم نتاعنا باش يكون من ماتيتا، ايزاك، مرموش. بالنسبة الماتيتا، ماتيتا ماتش contre كالعادة بورموث وارسنال. ماتيتا اكد جلازنر انه باش يكون اساسي الصراحة الجاي، ما اكد ما مش باش يكون ثمن كيتيا والجو ذاك الكل. donc برس امك تقلق، ما عادش عندي ما نحكي معك ماتيتا، برس امك تقلق، نترجيكش انا باش على ركيبي ويقول لك برس امك، شو نقول لك انا والله شو نقول لك. الثاني هو ايزاك contre استون فيلا، ايزاك برجولية. والله ما صارت لي اللعبه، والله العظيم ما صارت لي اللعبه. والله في مخي انت باش تتالق وباش تفرقعها، و normalement هذاك اللي صار، والله هذاك هو الصحيح اللي normalement logique اللي كان يصير. ورانا طرنا اكثر من اللي احنا طايرين، رانا فتنا ال 100 الجولة ذي، ورانا قدمنا تقديمه تاريخيه. والاخير باش يكون هو عمر مرموش. مرموش بصراحة ملاعبي ملاعبي ملاعبي، joueur يجي في الصيف في ظروف مانشستر سيتي خايبه، وحاليا مثلا هالاند مضروب، باش يتالق ويتاقلم بالطريقة هذه، بالظروف هذه، ماركي 7 buts تقريبا في البريمير ليج وماكينه تخدم. لا لا، بصراحة مرموش ملاعبي بالحق de qualité، ملاعبي de qualité على الاخر. السيتي لازم تستثمر فيه بالكدا بالكدا بالكدا، عنده ملاعبي كبير، يقول لك big player in the making، هذايا big player in the making. donc مرموش ماتشواتو يكون contre ايفرتون و contre استون فيلا. ماتشوات صعب، ايفرتون صعيبة برشا، استون فيلا صعيبة برشا، اما كان باش تجي حاجة مرموش يعني يلقش ياخذ كل شيء. coup franc ات يعجبني، يشوط coup franc ات مليح. نتوقع منه حاجة باهيه برشا برشا برشا. donc قدامك هذه هي ال 15 كاملين، الحق مش نعاودهم الكل، برشا تعبت. اما باش نحكي في ال capitaine تاعنا هو مرموش، انه يكون مرموش هو ال capitaine تاعنا، تقريبا الاحسن في الموجودين عندنا، نتوقع له تالق باهي. donc ان شاء الله ما يخيبناش، هذا هو ال capitaine. بالنسبة les choix تاع capitaine اخرين، ممكن تنجم تخمم في ساكا، كان عندك ساكا choix حقيقي حقيقي جدا. الحاجة الوحيدة اللي تنجم تقلقك في ساكا انه ينجم يرتحوا على الشامبيونز ليج، الحاجة الوحيده. sinon كانوا باش يلعب vraiment هو ال choix الاحسن والاقرب. انا ما عنديش ساكا، ما جبتوش بنسبة كبيرة على خاطر فاست الشامبيونز ليج. déjà جولة فاتت لعب ربع ساعه، جولة فاتت اللي قبل لعب نص ساعه، ربع ساعه. المهم حاليا انا نتوقع مرموش capitaine ناجح على الاخر، نتوقع ساكا capitaine ناجح على الاخر، نتوقع روجيرز والا واحد من مهاجمي استون فيلا، يعني نتوقع روجيرز يكون capitaine ماهوش خايب ويكون يبريفورمي ça va. والاخير باش يكون هو صلاح contre ليستر، اللي حتى لو كان جولة واحدة match contre ليستر من صلاح ليفربول، كان صلاح يفيق ويرجع ينجم يتالق اكثر حتى من joueur ات عندها double. donc merci beaucoup، كانت هذه حلقتنا من حسابات وعقبات. حسبنا برشا وعاقبنا برشا اليوم، حسبنا برشا وعاقبنا برشا، وهذيك هي الفانتازي، هذاك هو الجو كل شيء. الفانتازي قربت باش توفى. juste كلمة بركة للجماعة اللي تبعوا في تيك توك كل شيء، للاسف للاسف صارت لنا مشكلة في التليفون، التليفون تكسر. donc contenu في التيك توك في الانستغرام نتسوى باش يقص مديده معينه. اليوتيوب باش نكملوا، يوتيوب باش نكملوا. donc يجاو حاليا اليوتيوب على قيل حاجة تعوض حاجة الى ان اول ما يصلح تليفون ولا ناخذ تليفون جديد ولا المهم نفض انا مشكلتي هي شنية. اول ما نكمل ان شاء الله نرجع للخدمه، نرجع لل challenge ات. déjà مصور challenge في مخي، عندي déjà planning، عندي افكار وكل تكسيره ما جاتش في وقتها، الله غالب، هذاك ربي شحب، ما عندناش ما نعترضوا. donc merci beaucoup en tout cas، مش مشكل، ديما انت على ميواتي انت بتشجعنا. عندك الانستغرام تيك توك بتاعنا، برا اعمل عليهم طلع، اعمل follow، اعمل commentaire ات، j'aime ات الفيديوهات القدم، تنجم ترجع تفرج في challenge اتنا القدم. ثم دليل، ثم عندنا دليل في الانستغرام وتيك توك، ايش اعمل طلع. و merci beaucoup ورزقول.